عصام الراقي. اللعابه القدام ولا oh là là، بالنسبة للاعب كيلعب في milieu défensif كيدير بحال هكا، راه ما يمكنش اصاحبي. لبيت زوين. بزاف اصاحبي، بزاف. بزاف القديمة زعما اللي ما دوزش مع القليل. واه تبارك الله صاحبي، انا عاقل عليه في ال Coupe du monde des clubs كان بيان في 2013. راه شفتها، هو كيبقى التساؤل مطروح ديال كاع الفيديوهات. تبارك الله، الله فوالا. يلعب فراب. القدام. صاحبي. شي كاين فرق اخي عثمان. خصنا ندير، عرفتي شنو ندير؟ هو هذه من سالو السيسي اللعابه القدام، نديرو التشكيلة ديال اللعابه القدام versus التشكيلة ديال اللعابه دابا ديال البطوله، نشوف شكون اللي احسن. انا ما غنديرهاش. مشاكل. لا، ماشي فيها المشاكل. واش غتقارن؟ Vrai، عندك الحق. فهمتي، ما زعما respect لكلشي، ولكن فهمتي الدراري. ما عرفتيش هادو ديال شحال كانوا كيفرابيو بزاف على ديال دابا. ضربه coup franc من الجنب، شو منين دخلات ضد الماصي هذا، ومنين داز حتى واحد ما قشع، بقات غاده. كان عنده مع باقي عاقل واحد الفيديو كان دايرة في ايامات الوباء، كان كيدير freestyle. لا لا، باينة صاحبي. عنده شوف في رجلو. شوف كاع اللعابه اللي كتلقاهم رقيقيه ضروري كيكونوا كيقيسوا في freestyle. حيت شوف ها انت دابا خي عثمان، اللعاب باش يحط لك هاد فين تكون عنده هاد la touche بحال هكا، خصو يكون فهمتي ال contrôle يكون عنده voilà. طالع. ال contrôle خصو يكون طالع بزاف. Voilà، شو تبارك الله، تايق في كورتو، هو الشيء كيعجبني فيه، فهمتي. كيلعب تايق. تايق في كورتو ما كيخافش. شوف، تيق في كورتو ما تيق في رجليه. وحتى في les interviews ديالو تايق في راسو بزاف، كيقول لهم انايا اخي شوف ماشي مبين. راه فهمتي، راه راقي اخي عجبنا هاد اللعاب الصراحه. ولكن واحد القضية، واحد التساؤل كان كيطرحوه الجمهور، حتى انا غنطرحو دابا، انا نفكر الجمهور، نفكر انت في هاد الوقيته هاد ما كانش عندنا شي منتخب واعر. وعلاش ما كانوش كيدخلوا هاد اللعابه هاد البطولة اللي كانوا ناضين؟ سؤال صعيب هذا. في ديك الوقيته ما عقلتش شكون اللي كان بالضبط، ولكن هادو راه كانت عندهم كلمتهم، ما تعطاتش لهم فرصه. مرة واحدة تعطات لهم فرصة 2013 في la CAN وما ساعدهمش الحظ. اللي ما داروا والو فيها، باش تعادلوا مشاو في ثلاثة الماتشات. المدربين وما ثلاثة الماتشات كانوا يدير الركراكي adjoint وكذا، فهمتي، ما كتبش. مشاو trois les points. كيلعبوا مزيان، كان رحيمي، كان ماشي رحيمي، كان رحيمي راه كان كيلعب بلاي ديك الوقيته. كان سميتو الاخر الحفيظي، كان الشاكير، فهمتي، كانوا مشاو كاملين. المهم كيبقى تساؤل هذا. شوف، التساؤل اللي دابا صعيب تجاوب على هذا الجواب بالرجوله. حتى ديك الوقيته ما كانش عندنا شي منتخب واعر. الله الا الراقي كويري، خصنا ندير معاه تا كيما قلتي شي فيديو خياس. صحيح. ياك. راه شوف، من الصراحة من اللعابه اللي كنتمنى ان نتلاقى بهم شي نهار. ندير معاه دابا، هو ندير معاه التحدي ديال ال coup franc. لا صاحبي، شحال دير معاه؟ زعما راه كنقولوا باينة غيدير بحال، ولكن ممكن يبقى غير التجربة تجرب معاه. Donc voilà الدراري، هذه فيديو خفيفة ظريفة غير باش نعاودوا نحيوا الذكرى ديال هاد اللعابه الدراري اللي عطى بزاف الكره الوطنية. Et bien sûr حتى هو كنصنفوا ما بين les légendes اللي دازوا معنا في هاد السلسله. تلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.